سلام les filles، جيتكم فيديو جديدة نحكي لكم فيها على la routine تاعي قبل la douche وبعد la douche. Bon، سمحوا لي برك la voix تاعي شوية مبحاحه parce que ني مريضه. Bon، نوري لكم دوكا les produits اللي نستعملهم. Voilà، تبعوا معايا. Bon، نبدا لكم بواش ندير le visage تاعي. Bon، نبدا بهذا gommage تاع القهوة، دايرة فيه شوية حليب وشوية قارص. Bon، كيما قلت لكم في الاول، البشرة تاعي دهنية، c'est pour ça ما نوتيليزيش اللي فيه شغل تلوى هذيك مع الزيت، نوتيليزي الحليب، sinon اذا ماشي الحليب ما ورد وقارص. Voilà، هذا ندير به gommage لوجهي، après نغسل ونكمل la douche تاعي normal. Après نزيد حاجة، ندير تاني gommage les lèvres ديالي، هاد le gommage اللي وريته لكم la fois passée، اللي قلت لكم بالقرفه وبالفازلين، هذا بزاف هايل. وشنو تاني نهضر لكم على هذا؟ Bon، هاد ال produit هذا c'est un masque تاع Docteur Rachel Golden Collagen، c'est-à-dire هذا زعما كيما راهم يقولوا هذا قناع الكولاجين بماء الذهب. Bon، هو مليح للتجاعيد وتاني يبيض. Bon، هو من الاستعمال الاول vraiment عنده résultat شابه، انا remarquيتو صح يبيض وتاني ينحي les points noirs. ماشي bon، les points noirs ماشي من الخطرة الاولى، لازم ديروه deux fois par semaine. Bon، وباش كيفاش ديروه؟ Bon، تغسلي وجهك، تمسحيه، après تجي تابليكي هاد le masque، تحطي une couche ماشي رقيقه وماشي بزاف خشينه، تقعدي بها واحد 15 حتى ل 20 minutes، après تنحيه، تما يتنحى normal شغل مع بعضه. يوجع شوية parce que ينحي الشعر، ماشي زعما كي قلت لك ينحي الشعر c'est-à-dire ينحي، mais يوجع. Bon، هذا فوتو. وبغيت برك باش نحكي لكم، مادام حكينا على le visage et tout، نحكي لكم على هاد ال vitamine E. Voilà، انا مدايره منه في سنوناس، فتحت فيه je sais pas شحال، تقدروا ديروا شحال حبيتو، توصلوا حتى ل5 ولا 5 capsules. وتاني تناكلو كل ليلة، ماشي لازم كل ليلة، l'essentiel في النهار تاكلي حبه من هذا. في شهر vraiment راح تروماركي بلي le visage تاعك ولا مش ريق، ماشي باهت، و تروماركي بزاف في حوايج في ال visage تاعك parce que يرطب و vraiment هادو c'est bon. كملنا منهم، pardon سختيتي. نجوزو لحاجة واحدة اخرى، هي نجوزو للشعر. Bon، انا شعري ما نديرلو حتى bain d'huile قبل parce que كيما قلت لكم شعري مزيت، ما يخرجوش عليا كامل زيوت، اي نوع زيت ما يخرجش عليا. C'est pas si وقت واحد زيوت خرجوا عليا شوية، mais شعري مزيت مزيت فوق الحق. Bon، انا واش ندير؟ نغسل شعري بهذا le shampoing، mais نخلطو مع الملح. Voilà، ندير في يدي من le shampoing وشوية ملح، نغسل مليح شعري très bien، تما نغسلو bien، نشلو، et après نزيد نغسلو la deuxième fois غير ب le shampoing، ومن بعد ديكا نشلو بالخل. ديما لازمني ندي معايا الخل parce que التشليله الاخرانية كاع ندير فيها الخل. Bon، هذا ما كان. نجوزو لحاجة واحدة اخرى اللي هي le corps. Le corps انا مدايره هذا، bon ماهيش هذه كريم برك، استعملت la boîte ديالها. هذا gommage نستعملو انا le corps، فيه تلوة القهوة، شوية زيت زيتون، شوية قارص. Bon، في ال corps تاعي يخرج عليا ماشي كيما ال visage. Bon، انا نديرو مع الاخر كاع، ما نديروش في الاول. تسمى نبدا la douche تاعي normal. انا كيفاش نبدا la douche تاعي؟ نجيب صابون هذا لهنا المكتوب صابون Marseille، bon صابون قالب، صابون حجره، تغسلي ترغي به ال corps ديالك كامل. après واش تجيبي؟ تجيبي طرف شب، bon انا نسيت كان نرفدو معايا، وتفوتيه على ال corps تاعك كامل. bon vraiment تشوفوا العجب. في فيديو جاي ندير لكم كيفاش تشوفوا بعينيكم، نسيلكم في يدي ونوري لكم. voilà، كيما قلت لكم ترخو bien بهذا ومن بعد هذيك تجوزو بالشب. voilà، bon هادو كملنا منهم، لواش نجوزو؟ bon نسيت نقول لكم بلي انا كي ندير الماء سخون في la baignoire نعصر شوية قارص ونكمل نحط نص القارصه في الماء ونحط تاني شوية ملح في الماء هكذا، c'est bon. bon واش بقى؟ نحكي لكم على السنين ومن بعد نحكي لكم على l'hydratation et tout. انا هادو نستعملهم سنيه. bon هذا Sensodyne rapide، هذا شريتو promotion من اغديس، sais pas الايامات اللي فاتو، ما عرف ولا مازالو كاين ولا لا لا، بصح شريتو 25. بزاف خرج عليا، ينيطوايي bien les dents تاعكم. bon انا واش ندير؟ هادي نديرها هاد la recette نديرها برك خطره في السمانه. نحكم شوية هذه خميره نخلطها مع ال dentifrice تاعنا، نحك très bien سنيا، نزيد معاهم شوية قطعه تاع القارص. بعد كي نكمل نغسل بهادو نجيب وحده من هذا. وشنو هذا؟ Décapsulant تاع الفحم. bon نحكم هادي نفرغها فوق la brosse à dents ديالي، نحك سنيا bien ونزيد نعاود نغسلهم بال dentifrice تاعي. bon هذا ما كان واش ندير لسنيه. bon واش ندير لسنيه تانيت؟ كي نكمل chaque jour كي نغسلهم نشللهم، نجيب كاس ما وندير فيه قطرة تاع زيت النعناع. هادي واش دير؟ هادي تنقي لكم فمكم، تنحي الريحة هايلة. bon دوكا ما عنديش زيت النعناع، خلصت لي. bon دوكا باش نيدغاتي ال corps ديالي، كاينه des fois نيدغاتي بهادي تاع نيفيا. voilà هذا le lait تاع نيفيا، lait de corps. sinon بسنوناس هذه اللي قلت لكم زايدة فيها ال vitamine E، هايلة تبيض بالبزاف كي تزيدي لها ال vitamine E. و هذا هذه كريم فازلين، هذه بال aloe vera، هذه دير 15 mille normalement، oui 15 mille، وترفد فيها 150 مليلتر. ترفد vraiment quantité وهايله، ترطب تاع صح ترطب. وشنو هادو؟ هذا وهذا، هادو نستعملهم حاجاكم رجليه فاصلين هادية، وكيف كيف مع ديكتيريل. هادو كل ما نجي نرقد نديرهم ونلبس قشري ونرقد، الصباح تلقاي رجليك بزاف راطب. هادي ديكتيريل تبيض، و même هاد الفاصلين تبيض. هادي بالقارص، وهادي دير 12,000، وهذا ديكتيريل اللي يدير 46. تما ويلا ما لقيتوش هذا parce que شوية ولا ناقص، ديري فازلين وتلبسي تقاشر باش الصباح تلقاي رجليك رطب. وهادي زيت الليمون، هادي انا des fois bon هادي نديرها les zones intimes، soit ندير هادي soit ندير زيت الورد. bon enfin هو le citron هو اللي يبيض، خرج عليا راني ندير فيه هايلة. كل. الليلة كي تجي ترقدي، روحي nettoyer روحك bien، شيحي ديري سربيته صغيره، شيحي بيها، après ديري هذا ورقدي. Bon، هذا c'est bon. هذا انا هادي مدايرتها في ال frigidaire، l'eau de rose هذا كل ما نجي نرقد نرش به وجهي ونرقد، ما نمسحوش، نرقد به. هاي تاني الاخر. و bon، كي نكمل كامل la douche تاعي، هذه هي déodorant اللي نديرها تاع Dove تاع الخيار. Bon، Dove كامل يعجبوني. كي نخرج من la douche ندير هذه تاع Dove، تحسي روحك تحسي بنقا. Mais انا ما نديرش directement في le corps تاعي، ندير في القش، و تاني نرش من هاد les parfums Franck Olivia. هادي هايله، كي تشميها vraiment تحسي روحك نظيفه، فيك ريحه هكا شابه. Bon، انا ندير هادي. لهنا وجدت حوايج تاع la douche ديالي، وجدت هاد البيجاما، نحبها parce que هي حنينه هكا كي تخرجي من la douche. وجدت سربيطه و bien sûr le bonnet نديرو باش ما يضربنيش الهوا. Voilà، هاوليك وجدت هادو باش نلبسهم في رجليا، حاشاكم، ورا ما ندير الفازلين et tout. هذا كاع واش ن utiliser في la douche ديالي. J'espère تعجبكم la vidéo ودعموني ب j'aime و commentaire. Bon، دوك نزيد ندير لكم une autre vidéo ورا ما ندوش. استناوني، bye bye.